البعض سأل في تعليقاتهم على فيديوهاتنا السابقة هل الفنان محمد عبده من أصول يمنية أم لا؟ قبل أن نجيبكم على هذا السؤال سنحاول تصحيح بعض المعلومات التي ذكرها الفنان السعودي محمد عبده في مقابلة تلفزيونية له قبل أشهر عن الألوان الغنائية اليمنية. رأينا أنها ليست دقيقة تماما وتحتاج للتصحيح. طبعا لا نظنه قالها عن جهل، ربما خانه التعبير أو أننا لم نفهم قصده بوضوح. خلونا نسمع إيش قال وسنعود بعدها لنعقب على كلامه. أنواع كثيرة من الغناء، في غناء في الشمال وفي غناء في الجنوب. الغناء الجنوبي جميل والأصوات جميلة جدا في الجنوب، إذا القعطبي أو الهماس أو هذه، وكانوا مشهورين جدا وأغانيهم خفيفة وما فيها تعقيد مثل الأغنية في الشمال اللي هي موشحة الصنعانية. أبو بكر باشراحيل فقيه يغني، يعني حافظ كل أغانيه وشعر. اروي لي من الأشياء اللي كانت موجودة عند الشيخ أبو بكر باشراحيل. كثير أشياء، مثلا يقول: لله ما يحويه هذا المقام، تجمعت فيه النفايس، أخوان مالوا عن طباع اللئام وزينوا تلك المجالس، والشمس غطت وجهها بالغمام كتغطية وجه العرايس. فقيه يغني، عارف كيف يعني. فكانت بدايتك أنت على هذه الألوان أو على هذا اللون الجنوبي. أولا أغنية لله ما يحوي هذا المقام ليست من أغاني الشيخ أبو بكر باشراحيل رحمة الله تغشاه. الشيخ باشراحيل غناها كغيره من الفنانين، أما الأغنية فهي في الأصل من نفائس الغناء الصنعاني العريق، وهي من كلمات الشاعر الصنعاني المشهور القاضي عبد الرحمن بن يحيى الآنسي المتوفي سنة 1241 للهجرة. ثانيا الكثير من أغاني الفنان اليمني أحمد عبيد قعطبي رحمة الله تغشاه هي أغاني من التراث الصنعاني. الفنان القعطبي معروف أصلا أنه هو ووالده الحاج عبيد علي بلابل تتلمذوا في الغناء على يد محمد الظافر أو محمد ظافر أحد رواد الفن الصنعاني حينها، وهو ما يفسر الكم الكبير من الأغاني الصنعانية التي أداها القعطبي وسجلها بصوته. ثالثا الفنان إبراهيم محمد الماس رحمة الله تغشاه هو فنان ينتمي لأسرة من شمال اليمن وتحديدا من مدينة كوكبان التي تقع شمال غرب العاصمة صنعاء، ووالده محمد الماس كان مغنيا ذائع الصيت في زمانه، وبسبب تحريم الغناء في الشمال في فترة حكم الآئمة فر وهاجر إلى عدن واستقر هناك. رابعا يحسب للفنان أبو نورة اعترافه بفضل الأغاني اليمنية عليه، والتي قال بأنه نشأ عليها ويعود لها الفضل في صناعة وتشكيل موهبته، وهي كلمة حق من فنان كبير. طبعا الأغاني اليمنية التي غناها محمد عبده كثيرة ومتنوعة من مختلف ألوان الغناء اليمني، لكن غالبية هذه الأغاني كانت من نصيب اللون الصنعاني تحديدا. للمثال وليس للحصر أغنية قال المعنى ونسيم بلة ومال غصن الذهب ويا نسيم الصباح ويا مستجيب الداعي وسكان الحمى ويا من عليك التوكل ويا غصن لابس قميص ورسولي يقوم وغيرها الكثير من الأغاني. نحن هنا في هذا الفيديو أردنا أن نصحح هذه المعلومات حتى لا تقال مرة أخرى بشكل خاطئ، وإنسان بقيمة الفنان محمد عبده الفنية الكبيرة يفترض أن يكون دقيقا في كلامه وألا يقع في مثل هذه الأخطاء. على فكرة أحد الإخوة الظرفاء عندما سمع هذا الجزء من كلام محمد عبده حول الألوان الغنائية اليمنية قال: واضح أن أبو نورة يتحدث أولا ثم يفكر ثانيا. نعود الآن للسؤال الذي طرحناه في بداية الفيديو: هل الفنان الكبير محمد عبده من أصول يمنية أم لا؟ حسب كلام محمد عبده في حوار تلفزيوني له قبل أشهر أكد ذلك، وفي نفس الوقت لم يؤكده. كيف؟ خلونا نسمع إيش قال ثم نعود لنعقب على كلامه بالتفصيل. خلوكم معنا للنهاية. وأنا في أصلا جزء يمني، خلاني من اليمن. أخوالك من اليمن؟ خوالي أنا من اليمن. نعم، أبوي عسيري، يعني احنا نزحنا الى مع الحسن الادريسي، ذي كان الادارسه. فكانت الادارسه انت عارف يعني عاصمتها الصبيه وتضم الحديده وباجل وبيت الفقيه. الى ان اصلح حصل الصلح فيه، ودخل الملك فيصل 1953 هجري تقريبا إلى اليمن، ورجعوا العسارية إلى الدرب وجريال الملأ. انتهى كلام الفنان محمد عبده، وفي حديثه لخبط قليلا ربما لأنه لم يكن مستعدا للحديث حول هذا الموضوع. المهم قال أن شخصيته فيها جزء يمني وأن أخواله من اليمن، ولكنه أضاف بأن والده ووالدته كانا في محافظة الحديدة اليمنية، على اعتبار أن تلك المحافظة اليمنية كانت في بداية القرن الماضي تحت سيطرة الدولة الإدريسية أو الإمارة الإدريسية التي اتخذت من مدينة صبية جنوب المملكة السعودية عاصمة لها. ثم قال أن والده انتقل بأسرته إلى منطقة الدرب في عسير
التفصيل بعد سقوط حكم الأدارسة في الحديدة. هنا طبعا قال عادت إلى منطقة الدرب حتى يوحي أنه عاد لديرته، لكن من الواضح أن التوصيف الصحيح هو انتقل إلى عسير برفقة الأدارسة، ربما بحكم ارتباط والده الصياد البسيط بشكل أو بآخر بأعمال معينة مع بعض مسؤولي الأدارسة في الحديدة، ففضل الانتقال معهم. للعلم هذه الإمارة الإدريسية في المخلاف اليمني السليماني كانت دولة قصيرة الأجل لم تدم سوى 22 عام فقط، وكانت تقع ضمن الإطار الجغرافي لمنطقة جازان وتهامة عسير جنوب غرب السعودية حاليا، وامتدت إلى منطقة حرض والحديدة شمال غرب الجمهورية اليمنية حاليا. أسس الإمارة محمد بن علي الإدريسي سنة 1908 متمردا حينها على الدولة العثمانية ومدعوما من بريطانيا أثناء الحرب العالمية الأولى. هذه الإمارة انتهت بعد 22 عام فقط من تأسيسها، وتحديدا سنة 1930 ميلادية. بدأت أولى مراحل نهاية حكم الأدارسة سنة 1924 ميلادية عندما زحفت قوات الإمام يحيى بن حميد الدين في اليمن لحرب الأدارسة، وهزم فيها الأدارسة، واستولى اليمنيين على ميناء الحديدة وعين الإمام ولاته عليها، ثم تقدم بجيشه بعدها صوب الشمال وحاصر مدينتي صبيا وجازان، وأثناء الحصار حصلت مفاوضات بينهم انتهت بالفشل، وهو ما دفع بالإدريسي على توقيع معاهدة حماية مع الملك عبد العزيز آل سعود سنة 1925 ميلادية، لتتصاعد بعدها الأحداث تدريجيا وصولا لاندلاع ما سمي بالحرب اليمنية السعودية بداية العام 1934 ميلادية. هذه الحرب في الحقيقة لم تكن حربا بين جيش صنعاء وجيش السعودية، بل كانت حربا بين السعودية والأدارسة أنفسهم، لأن الأدارسة انقلبوا بعد فترة على معاهدة الحماية المبرمة بينهم وبين آل سعود عندما هجموا على مركز الحامية السعودية في مدينة صبيا، وانضموا لحكومة صنعاء خوفا من أن تلتهم السعودية أراضيهم. اندلعت الحرب بين الأدارسة والسعودية، واكتفى جيش الإمام يحيى بالمراقبة لتنتهي الحرب بإسقاط حكم الأدارسة وتوقيع معاهدة الطائف سنة 1934 ميلادية الموافق سنة 1353 هجرية، وهي الاتفاقية التي أشار إليها الفنان محمد عبده في حديثه. هذه المعاهدة نصت على تقسيم أراضي الإمارة الإدريسية بين حكومتي صنعاء والرياض، فضمت منطقة جازان وتهامة عسير إلى المملكة السعودية، وضمت منطقة الحديدة وحرض إلى المملكة المتوكلية اليمنية. في الأخير كل هذه مجرد أحداث نذكرها للتاريخ، ونحن بصدق نتمنى الخير، كل الخير للبلدين العربيين اليمن والسعودية، فالأرض لله اتسعت وستتسع للجميع. أما الفنان محمد عبده فسيظل فنان عربي كبير أمتعنا جميعا بأغانيه، وليس مهما إن كان يمنيا أو سعوديا، فيكفي أنه فنان عربي وفنان العرب جميعا. إلى اللقاء.